هذاك الدري غتجيبو له الدنيا وما شنو وفرتي ليه وغادي تعذبو في هذه الحياة هادو، هادشي اللي كيقول. راه نجيبوها برزق، نقدروا نجيبوها ويتزاد عندنا رزق. شحال من مرة تزوجت في حياتك؟ جات. جوج عيالات. والله الا جات. كانوا بخير، كي كنتي معيشهم كلهم؟ كانت وحده الاولى كانت شوية، كنت انا وياها شوية معاكسين. الضرب والجرح. وملي تفارقت معها جات الاخرى ولا بخير. واش كنتي كتصرف عليهم جوج عيالات؟ ما انا مصرف على دين امي، الدقيق موجود، فرينه موجودة، ياكلوا. كرموس موجود. لا كرموس لا. كيضربوا تيتعصبوا. كرموس عندنا في العروبية كاع ما ودابا قال لك كاين. شي وحدين كيقول لك لا ضد الانجابيه، الولد اللي ما وجدتيش ليه الفلوس وهادي، اش تقول لهاد الناس؟ اش غتوجد ليه؟ وانت باش حنا ضمننا روسنا كاع نعيشوا حتى الغدا باش نوجدوا وتا ليه. هما راه غيلقاو الطحين. هو باقي في الرحم ونوجدوا ليه حنا. نظريتي تزاد برزقه. السلام عليكم، راه انه المراة رزق، هذوك الدراري اللي كيتزادوا رزق. يقدر تكون انت محنسر تقدر تجيبها تولي دابا انت تبارك الله شحال عندك الوليدات؟ دابا عندي دريريه. عندك دريريه؟ شحال عندها من عام؟ دابا عندي عام. عام. عام ونص واقيلا، عام ونص. رزق بان ولا مازال؟ الحمد لله، حمدنا الله وشكرنا، واكلين شاربين محل فيها. كانت عندك هكا الروسه صغيرة، دابا ولات كبيرة. وانا كان عندي راه هذا راه رزق. ها انت راه دابا هادشي اللي تصحاب. دابا تفاهمت انا وياه. وهذا يلاه عندها عام، ملي غيولي عندها 3 سنين 4 سنين. الخير فين كاين؟ كرارس. الحمد لله، رانا الحمد لله. دركا بخير، واكلين شاربين محل، ربي هو اللي كيعطي الارزاق. كان عند واحد الانسان السيدة النية صافية راه ما يخاف من حتى حاجة. تبارك الله على موسى. الله يبارك فيك.